عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم موضوع جديد. اليوم غندويو على واحد الموضوع اللي غنعرفوا فيه بلادنا المغرب. منين جا المغرب؟ غندوي على قصة ديال المغرب، التاريخ ديال المغرب. فما هي الحضارات التي مرت في المغرب؟ وكيف كان المغرب قبل الإسلام؟ هل المغرب كان بلد يهودي؟ من هم السكان الأصليون للمغرب؟ هل فعلا هم الأمازيغ؟ ما هي الممالك التي حكمت المغرب عبر التطور التاريخي؟ في قديم الزمان كان الإنسان يعيش في الكهوف، ويتواصلون مع بعضهم البعض بكلمات كهوبا هوبا. هاد الكلمات لا شفتوا الافلام القديمه غتلقاو الانسان، كاينين افلام قديمه الانسان كان كيهضر ما كانش بنادم كيعرف اشنو كيقول، كان هاد هوبا هوبا كتعني شي حاجه. مثلا انا كنهضر مع شي واحد كنقول ليه هوبا هوبا. ومره في المغرب قبل الاسلام ثلاث حضارات او عده حضارات، من بينهم الأستولينية، المستيرية، العتيرية. في هذه الحضارات التي كان المغاربة يتعلمون كيف يصنعون السلاح المتكون من الحجارة والخشب للدفاع عن النفس أو للصيد لضمان المؤونة. بعد مرور العصور بدأ الإنسان في التطور شيئا فشيئا إلى أن وصل إلى العصر الحجري. العصر الحجري الحديث، وهو المرحلة الأخيرة في العصور قبل التاريخ. بعدها بدأ الإنسان المغربي في الاستقرار بعد أن كان يجول من مكان إلى مكان. فظهرت حضارة تسمى بحضارة القدور نسبة إلى القدر هو الصحن مثلا، قصرية دابا ولا طبسيل ولا شي حاجة، ولكن كان داك الشيء من طين، حيث تم اكتشاف عدة أواني فخارية مثلا مهم أواني فخارية. مع مرور الزمن بدأ الإنسان المغربي في التطور كالبناء، بناء الأكواخ، بناء المنازل العشوائية، الصناعة، التجارة. وحينها عرف سكان المغرب بالبربر أو الأمازيغ، يعني أن السكان الأصلي للمغرب فهم الأمازيغ، فعلا الأمازيغ. كلمة الأمازيغ تعني الرجال الأحرار. حينها كانوا يشتغلون في التجارة والصناعة والعديد من المجالات، وكانوا أكثر تقدم في المجال العسكري، حيث أسسوا مملكة موريتانيا في شمال إفريقيا، حيث كان عندهم جيش كبير وجيش قوي بزاف. 300 سنة قبل الميلاد، فكانت مملكة موريتانيا نقطة مهمة تجارية ومحطة لعدد كبير من السفن التجارية، سواء تابعة للفينيقيين شرقا أو إلى الروم من الغرب. كما كان للمملكة الموريتانية عملة خاصة فيها الصورة ديال الملك ديالهم الذي يدعى بوغوس. الأمازيغ كانوا يعبدون الأوثان أو الأصنام، حيت هادشي كندويو ما قبل الإسلام. من بينهم من أشهرهم هو أطلس والإله بوسيدون. ولكن عند خروج اليهود من كنعان وهي فلسطين حاليا، استقر المغاربة في شمال إفريقيا وبالضبط في المغرب، مع الأمازيغ الذين كانوا يرحبون بالجميع. وبهذا استمرت الديانة اليهودية عند الأمازيغ، وأصبحت الديانة الأولى ما قبل الميلاد. لكن بعد الميلاد
كانت أطماع كبرى للمملكة الرومانية في المملكة الموريتانية، حيث كانت نقطة تجارية مهمة. بهذا احتل الروم كل شمال إفريقيا ونشروا المسيحية في المغرب. في القرن الأول ميلادي كان المغرب مكون من ديانتين، المسيحية واليهودية، لكن أكثر اليهودية. في هذه الفترة لم يكن شيء اسمه اللغة العربية أو الإسلام، حيث كندويو على ما قبل الميلاد. واستمر حال المغرب في تطور حتى القرن السابع ميلادي. غادي يبدأ عهد جديد عندما بدأ الفتح الإسلامي ببناء المغرب على يد عقبة بن نافع، الذي بنى الدولة الأموية وطرد البيزنطيين، الذي ما زال تمثاله حتى الآن في الجزائر. وانتشر الإسلام في شمال إفريقيا والمغرب، حيث دخل الأمازيغ في الإسلام فوجا فوجا، بشوية بشوية حتى كل شيء الأغلبية ولاو مسلمين. وكذلك انتشرت اللغة العربية وهي لغة القرآن الكريم. كذلك فتحت الدولة الأموية حتى الأندلس بقيادة طارق بن زياد بجيش صغير من العرب والأمازيغ. المقولة الشهيرة ديال البحر أمامكم والعدو خلفكم. بعد تراجع الدولة الأموية والدولة العباسية من المغرب، انقسمت مناطق شمال إفريقيا إلى عدة دول صغيرة، من بينهم برغواطة وتينمسان والسجن ماسة. بعدها تأسست أول دولة مغربية وهي الدولة الإدريسية عام 788 ميلادي، ومؤسسها هو إدريس بن عبد الله الهاشمي القريشي، وابنه إدريس الثاني هو من بنى فاس، مدينة فاس حاليا. لكن رغم ذلك لم يتم توحيد جميع إمارات المغرب، وظلت إمارات مستقلة عن الدولة الإدريسية كإمارة برغواطة. وبعد الأدارسة جاء المرابطون وأسسوا دولتهم عام 1069 ميلادي، وعاصمتهم كانت مدينة مراكش حاليا. كما استطاعوا أن يتوسعوا في شمال إفريقيا بقيادة يوسف بن تشافين. يعني دابا شفنا دابا المآثر التاريخية اللي عندنا في كل مدينة، غنلقاو بأن عندها علاقة بالتاريخ. إلا ربطنا هذا الشيء، الموضوع ديال هذا الفيديو، مع البنايات اللي عندنا حنايا هنايا تاريخي والمآثر التاريخية اللي عندنا في المغرب، غنلقاو كاين واحد تسلسل زمني. وكان هو أول من وحد إمارات المغرب الأقصى وضم إلى بلاده مناطق من غرب الجزائر والأندلس وموريتانيا وجزء من مالي تحت راية الإسلام. يوسف بن تشافين كان أمازيغي مسلم. بعد المرابطين ظهرت الدولة الموحدية في بداية القرن الثاني عشر ميلادي، الذين أكملوا مسيرة المرابطين، وامتدت دولتهم من بنغازي في ليبيا حتى الأندلس. في هذه الفترة كان المغرب في أقصى قوته، وكان متقدما في عدة مجالات من أهمها الفلاحة، الصناعة، التجارة والطب. وكذلك كان للمغرب جيش قوي لا يقهر. بعد الموحدين جاء المرينيين، هم من حكموا المغرب، وكانوا عبارة عن قبائل أمازيغية من الرحل. تعني كلمة مرينيين القبائل التي هلكت ماشيتها. ظهروا في أول ظهور لهم كمتطوعين في الجيش الموحدي. بعد تراجع الدولة الموحدية أسسوا قوة عسكرية قوية وسياسة، بها أطاحوا بالموحدين سنة 1269، ودام حكمهم قرنين من الزمن. بسبب النزاعات اقتسم المغرب إلى مملكتين، مملكة فاس ومملكة مراكش، كما أنهم خسروا الأندلس وطنجة وقصر الصغير والسبت ومليليا اللي مازال محتلين تحت القوات الإسبانية وأصيلة. كما ظهرت الدولة الوطاسية التي كانت تتوسع على المرينيين. شيئا فشيئا واستغلوا ضعف المرينيين وحكموا المغرب سنة 1471 ميلادي. بعد الوطاسيين ظهر السعديين كقوة عسكرية
وسياسية، وبهذا تمكنوا من فرض أنفسهم فيما بعد بعدما كانوا مجرد مقاومين للاحتلال الصليبي. فدخلوا لمراكش عام 1525 ميلادي، ثم فاس 1554 ميلادي. ثم من بعد ذلك أسسوا دولتهم بالمغرب وسميت بالدولة السعدية، وانتصروا على البرتغال وقتلوا ملكهم في أشهر معركة التي سميت بمعركة وادي المخازن. لكن بعد موت ملكهم المنصور الذهبي عام 1603 ميلادي بدأ النزاع على العرش، فكان الحكم من نصيب العلويين، وهي الأسرة التي تحكم المغرب حاليا. بهذا الخوض غنكون قلت لكم كيفاش حتى وصل لحكم الدولة العلوية عبر التاريخ وعبر الممالك التي حكمت المغرب عبر العصور، وكيف تحول المغرب ما قبل الإسلام إلى ما بعد الإسلام. ويعود نسبهم إلى الرسول صلى الله عليه وسلم من ابنته فاطمة الزهراء وزوجها علي بن أبي طالب، وسميت بالعلوية نسبة إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه. والأسرة العلوية كما قلت لكم الخوت هي اللي كتحكم المغرب حاليا. إلى هنا الخوت كيساليو المعلومات، كنتمنى نكون كنت خفيف على قلوبكم، وكنتمنى نكون عطيتكم معلومات مفيدة. كنتمنى نكون قربتكم من التاريخ ديال مغربنا العزيز الحبيب، وكنتمنى الدعم ديالكم على هذه المعلومات الشيقة، هذه المعلومات الهادفة، وما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم وبالاراء ديالكم. واللي تفرج في الفيديو يخبط لايك وبارطاجيه مع صحابه فضلا وليس امرا. اللي مابوني معنا مرحبا به، واللي ما مابونيش يتابونا معنا باش يوصلوا كل جديد. الى فيديو قادم ان شاء الله، كنتسنى الاراء ديالكم.